السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة دي اس ان دي زاد. ان شاء الله كامل تكونوا لاباس، جمعه مباركة للجميع. الفيديو هذا خاوتي جي نحكيو على المباراة تاع الجزائر الاوروغواي، هذيك اللي لعبت في ايطاليا وشهدت تسمى في الاخير اقتحام الجماهير الجزائرية للملعب، وبالتحديد جينا نحكيو على هذا المناصر اللي اثار جدل كبير، يعني مانيش غير في الاوساط الجزائرية ولا في الاعلام الجزائري، حتى في الاعلام السما الغربي. اليوم المناصر هذايا اختار انه يخرج هو بنفسه ويوضح الامور كامل. دوك نخليكم تسمعوا الفيديو تاعو كامل وموراها نعطيكم واحد الفيديوهات راح تتفاجئوا منها حقيقه. شوفوا معنا خاوتي. اللي داروا لي مافيا تاع ايطاليا. انت اللي عراو، انت اللي معري ودخلت للصطاد. Ça va. علاه درت لنا الكارثة هذيك؟ علاش؟ والله تشوف اخويا اسلام، تهموني يا اخويا. علاش ردوك مافيا الجزائرية في ايطاليا؟ ومن نعطي لهم preuve باللي انت، نعطي لنا طرف من اللوشام باش يشوفوا باللي انت. يا اخويا لا. حاشاكم ها، حاشاكم ها، نعد شوية برك حبيبي شوية، حاشاكم حاشاكم. Normalement هكا يعرفوا. هو. Ça va خويا. هو وش بيكم اخويا؟ كيفاش اخويا الحكاية هذه؟ كيفاش اخويا؟ والله نحكيها لصاحبي اسلام. اسمع، انت ال live تاعك محترم وعندك ولاد فاميلا يتفرجوا فيك. اروح عندي انا ننظف لك الصورة تاعك هنا. والحمد لله الناس يعرفوني خويا. لا لا لا، ما فهمتنيش. اللي يعرفك يعرفك، بصح اللي ما يعرفكش يتخيل. على بالي، صحيت. اروحنا المافيا الايطالية نفهموهم واش كاين واش ما كانش. كيفاش يا حبيبي الحكاية؟ شك. والله يا اسلام شوف خويا، والله رحت انا. واحد يتفرج ماتش دار لنا كارثة. ايه كارثة ما والو اسلام اخويا، فهمت؟ وبعثوا لي ناس بزاف هذوك راك تعرف اللي حبوا لي يطلعوا لي compte، قالوا لي دير فيديو، دير حل live كذا، فهمت؟ قلت لهم اخويا انا ما خصنيش اخويا. درك قاعد نطلع لقيت كيسلام سما تا ولد فاميلا وليت. قسنطيني هذا باين بلا ما تهضروا، قسنطينه تنادي السياسي. ايه. اصلا نزيد نطلق لهم تصويره بالك. اصبر اطلق لهم تصويره باش يفهموا واش كاين واش ما كانش. هذا دار لنا كارثة في تورينو. كارثة ما والو اخويا، ها كي يشوفوا هذه يعرفوها. اه هو دخل شفتوني بعد هيك بال drapeau. الماتش تاع l'équipe nationale صدموا لهم ويديروا لهم. والله اسمع، باش نقول لخويا حاجة. يا خويا. هي malgré tout بصح شيكور جزائري، شيكور. اخويا ربي. وطن، اسمع، وطنية تقطر. والله يا اسلام تامن بربي، خاطيني انايا، خاطيني باش نحب كي والله الحمد لله خدام لاباس عليا، عندي صاله تاع شيشة، فهمت؟ في الطليان. جيت انا وخويا ولد عمي واحد تونسي معنا هذاك. ما نجي نشيش خالي. ارواح، مرحبا بك اخويا، على الراس والعين. نجيو اخويا، ولاد بلادنا partout سيدي. ايه. بعثوا لي les TikTokeurs هذوك دير فيديو حل live كذا، قلت لهم اخويا ما خصنيش شي اخويا، قلت لهم حبيت ننظف الصورة تاعي برك. هذوك اللي يقول لك مافيا وطاطاطي طاطاطي، فهمت؟ والوشام هذا ما كانش اكثر حاجة ندمت عليها قد الوشام اخويا اخي الصراحة. شوفوا خاوتي، المظاهر خداعة خاوتي. صحيت، يقول لك قبل ما تحكم على الكتاب احكم على غلاف ولا ما عرفت. حبس دقيقة برك، اصبر دقيقة برك هنا قبل ما تهضر برك نهضر. شوفوا اللي قاعد تكتب في ال commentaire تبهديله، اللي اسمعني، اسمعني دقيقة بركة، تبهديله، اسمعني دقيقة قسنطينه، اسمع خوك ربيه، اسمع اسمعني يا صاحبي اسلام، كما شفت ولد فاميلا واللي يتفرجوا فيك ولاد فاميلا، ما نطلعش معاك. اروح نهضروا الواقع، نهضروا الواقع. نهضر logique. اسمعني، اسمع، أنا خليني نهضر، خليني نهضر. هو السيد وشم ونادم على وشام، بينه والوشام بينه بين الله عز وجل، هذه à côté. خويا انت اللي قاعد تكتب في ال commentaire يا واحد، نسقسيك برك سؤال، في كل حومه عندنا واحد مقود ومشم، واش تقدر تقولها له؟ ما يقدرش. خليني نقول لك، اسمع اسمع، احنا جزائريين في بعضنا باش ما يسمعوناش الجوارين، بيناتنا. انت قاعد تكتب هنايا ال commentaire هذا ولد حومتك هذاك المشم مقود، واش تقدر تقول له ال commentaire هذا في وجهه؟ بيناتنا ما تبهدلش بروحك parce que ما تقدرش تقول له، ما تقدرش. صاي فكونا من المشاكل. اهضر اخويا، يعني ربيتهم صاي، تفضل، حاشا اللي ما يستاهلوش. عندك اخويا، فهمت اخويا اسلام؟ والله كنا مريحين، رحت انا وخويا الصغير وخويا الكبير وولد عمي وواحد صاحبي تونسي، هذاك اللي دخل بالاعلام تاع السياسي وتكعبر، بالك شتو سمين، هذاك تونسي مسكين كاع. قلنا له والله ما على بالو شكون راح تلعب، ركب معانا ومشى، فهمت؟ دقيقة برك، دقيقة فتحيني جا دقيقة، فهمتني؟ مريحين اخويا، les billets déjà ريزيرفينا من قبل بشهر نقول، والله ما على باليش. نوضنا الطوموبيل مشينا، حنا كيما نقولوا بعيد علينا طورينو دي بواحد 4 سوايع ونص. فهمت؟ ركبنا مشينا خويا، وصلنا لطورينو، دخلنا كرينا في les hôtels bien، كلينا حوسنا bien، دخلنا للستاد اخويا، هبطنا ريحنا، دخل هذاك صاحبي ما عرف كيفاش، والله ما نيتي ندخل هاي. جاتك الوطنية والحرارة والسخانه. صحيت، هذيك على جال بلادي، وما نكذبش عليك عندي 5 سنين ما هبطتش للبلاد، وشغل كي رحت للستاد حسيت روحي شغل في البلاد، فهمت؟ توحشت البلاد، ما نكذبش عليك. هبطت لقيت روحي في الستاد اخويا، ومن بعد ما نعرف كيفاش شغل من هذيك الحرارة زدت نحيت التريكو، كي نحيت التريكو هذيك كون ما نحيتش التريكو كل ما بالك ما صراليش المشكل هذا. ايه، وزعما الناس علو الوشام اللي جا spécial. صحيت، والوشام داير وانا ورجله ولا كل واحد زعما موشم المعنى تاعو. انا يعجبني paquet دخان وسط هذا نوشمو فيها، ما عنديش مشكل. اخوتي نسقسيكم، شوفوا بيناتنا، نعت لك بلي المظاهر خداعة. واش يكذب انت؟ السيد في السطاد تقول لي يكذب، واش يكذب النمري؟ واش يكذب السيد؟ السيد في السطاد تقول اجبد وجهك، اجبد وجهك، واش يكذب السيد في السطاد؟ واش يكذب؟ واش كذب علينا السيد في السطاد؟ ها هو واش يكذب؟ يدوخني انا النمري على بالك. اه يا خويا الصريح. باش كذب؟ معليش انا نقول صاحبي روح. يا خويا. كنت طلعت وما قلتلناش باللي انت هو هذا وتهضر معايا ب la gentillesse هذا، والله ما نتخيلك باللي انت مش هذا الوشام في لحمك. على بالي، عارف على بالي، اول واحد طلعت معاه انت هو، parce que على بالك على انت نعرف كل فاميلا نتبعك، فهمتني؟ العزيز. شوفك قال ندير لك abonné وساسا نبعث لك، خلينا l'essentiel. العزيز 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 ياسر العزيز والله. même صحابي بعد طلعوا معك مصطفى، طلعوا معك قدان واحد. مصطفى ثاني كان ثم، انا حكيم، حكيم ثاني وحبيبنا جا ثم حكيم لي باردة. صحيت، والله ما طلعت، والناس بعثوا لي دير فيديو، دحل live، دير كذا دير، قلت لهم خويا ما خصنيش الشيعة خويا، درت لقطة ما على باليش حتى روحي. انا خرجت من السطاد نمشيو في الطريق نحل تيك توك، يا ولدي لقيت با با با، ما فهمت والو. مافيا ايطالي. هجه اعلامية. وكاين شي ناس اخويا الله يحفظهم اخويا من المنبر هذا، ربي يعطيهم الصحة اخويا، اللي هضروا parce que مش هضروا باش هضروا، سقساو وعرفوني même في البلاد سقساو، فهمت؟ هضروا سما انسان، انا مش على الوشام رجله ولا حقار ولا شغل، هواية، كل واحد والموهبه تاعو، واحد رسام، واحد ما على باليش، واحد. خويا انا عندي سؤال ليك انت. مرحبا. انت كي دير الوشام انا اللي نحاسبك ولا ربك اللي يحاسبك؟ صحيت، هاني كاتبها لهنا ب l'anglais: only God can judge me. ربي هو اللي يقدر يجيجيني. صحيت، هذه هي. خاوتنا ربي يسهل عليه. وال problème هو شافوا غير من فوق، كون زدت نحيت السيرفاتا كانت تخلى. قول لهم بلي كنادم على الوشام برك باش يفهموا، قول لهم راني نادم. هذه اكبر حاجة ندمت عليها هي الوشام اخوتي، يعني الصراحة راحة، ونهضر سما للناس اللي مش موشمين، اخطيكم من الوشام والله. غير هنا في اوروبا هنا normal، هنا دوك في اوروبا في البلاد يشوفك voyou، فهمت؟ وهنا في اوروبا كيشوف يقول لك oh bel tatouage، ويشكرك يقول لك ال tatouage تاعك مليح، فهمت؟ وفي البلاد راك شد كيفاش. معليش عندي سؤال واحد اخر مش ليك، للمشاهدين كاملة، العمار قدور كامل. السيد قال لك انا ما كانش حاجة ندمت عليها كي الوشام، اسمها تاب، وربي سبحانه يقول لك التائب من الذنب كمن لا ذنب له. واش تقدر تتحاسب الطفل هذا؟ تقدر على وقت تطلقوا في لسانكم. السيد قال لك ربي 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 سبحانه قال لك التائب من الذنب كمن لا ذنب، التائب من الذنب كمن لا ذنب له. ربك وربي ورب الناس جميعا. هو اللي قال لك تجي انت تحب تجرحه بالكلام، وهو قال لك انا ندمت عليه. لا حول ولا قوة الا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله. كون جا واحد شعره صفر ألماني هبط للسطاد شعره صفر وعينيه زرق، ما ديروش عليه هيك، كي عاد ولد بلادكم جرحتوه بالكلام عليها طلع. والله يا اسلام كون ماش هكاك والله وما طلعش في live وما حوست ولا بالك فايت ال 2000 message، غير كي طلعت لقيتك انت بعثت لك ليك direct انت، parce que انت ولد فاميلا وتهضر الحق ولي. Voilà، ما جينا ندافعوا على حتى واحد، بصح جينا لكم كيما راكم تشوفوا الفيديو هذايا، الفيديو هذا راكم تشوفوا فيه هذا في المانيا، هذه الجماهير الالمانيه، يعني على الشعب بكري يخرج قلبنا زعما غير همج. هذه وين خاوتي؟ هذه في ماماهم في فرنسا. وماناش نقولوا زعما انا ضد الاحداث هذيك اللي صارت، انا ضد اقتحام يعني صراحه. هذه في اسبانيا، ومن عند من؟ من عند الحابسين تاع العياشه، باش ما نقولوش كلمة اخرى. هذا من العياشه في اسبانيا، في برشلونة بالضبط. يسمى ما كان له دوكا نخرجوا الامور على نطاقها. صح الشيء هذاك غير مقبول وحنا ضد الشيء هذاك، بصح في العالم كامل يصراو حوايج كيما هذو، ماشي غير الجزائريين. توليو ترجعوها غير في الجزائريين وبهدلون بين الجزائريين شغل الشعب الاخرين. يا ولدي كاين ولا ما خرجت هذيك الصحفيين تاع الاوروغواي والاعلام تاع الاوروغواي، قال لك شوف الشغف الجزائريين وحبهم بالمنتخب تاعهم. وهاو كيما هذا كان يهدر او قال لكم انا عندي 10 سنين ما هبطتش البلاد. حوايج كيما هذوما صحيتو شيهم، حوايج هذوما ما تحسوهمش، على بالي كاين بزاف ما يحسوهمش. من الاخر l'essentiel خاوتي، ما نطولوش عليكم بزاف، خلينا لكم الموضوع، ديرونا j'aime vidéo، بارطاجيو ال maximum خاوتي باش الناس تعرفوا الحقيقة تاع المنصة هذا، واللي مش مشترك في القناة اشترك. سلام خاوتي.